بن خالتك دواء عندي وياما مداوين ناس بهالدواء، وحلته انا اضرب من حالته. كيف؟ بعرفك على رفيقي بودي، رفيقي بالجامعة. بن خالته بعد ما تعرف على الحياة، وبعتقد انه صار الوقت تنعرفوا عليها. Bien sûr. ست سوفي قرب يوصل، ما بدي وصيكي.